الوغ بالنسبة للمثال الثاني عندنا واحد لونسومبل ا اللي كيتكتب على شكل اكس ايكغيك زد لو تريبلي كينتمي ل ار اس 3 بحيث جوج اكس زائد ايكغيك زائد زد كيساوي صفر. دونك انا كاتب لكم هنايا. الوغ بغينا نبينو عاوتاني لا ميم شوز بان ا ايت ان سوز اسباس فيكتوريال. دونك عندنا ثلاثة شروط. خصنا نبينو بان ليليمون 0 0 0 il appartient à a. خصنا نبينو بان u plus v il appartient à a. خصنا نبينو بان الفا فوا u il appartient à دونك عندنا 3 كونديسيون بحال قبيلات. الوغ بالنسبة لا بروميير كيسيون قالك vérifier que a il est différent de l'ensemble vide. دونك هذا سؤال غير مباشر. دونك نتوما باش تبينوا بان a il est différent de l'ensemble vide تاخذوا شي اليمون كما بغا يكون ولكن دو بريفيرونس خذوا 0 0 0. الوغ on a le triplet 0 0 0. غنشوفوا هذا الفيكتور هذا واش كينتمي ل a ولا ما كينتميش ل a. داكوغ الا قدرت نبين بانه كينتمي ل a دونك راه ليليمون a il est différent de l'ensemble vide. دونك تقدروا ديروا pour. الوغ نكتب هنايا pour x y z. دونك غادي نمسح هادشي. دونك pour x y z كيساوي 0 0 0 on a جوج x plus y plus z غيساوي هو جوج مضروبة في 0 زائد 0 زائد 0 وتساوي 0. بما انه خرج ليا 0 اللي هو هذا دونك لو تريبلي 0 0 0 il appartient à a d'où a il est différent de l'ensemble. دونك فيه واحد ليليمون يقدر يكون 0 0 0 يقدر يكون واحد ناقص 3 مثلا. دونك اختاروا ليليمون اللي بغيتو. انا تعمدت ناخذ 0 0 0 باش نرجع لي كونديسيون ديال سو اسباس فيكتوريال. داكوغ الوغ بالنسبه للسؤال الثاني دونك غادي نعتبروا واحد دو فيكتور. دونك دوزيام كيسيون غادي نعتبروا واحد دو فيكتور اللي هما u اللي عندها الاحداثيات a b c il appartient à a. وغادي نعتبروا واحد الفيكتور الثاني اللي هو v اللي عنده a prime b prime c prime حتى هو il appartient à. انا شنو باغي نبين؟ باغي نبين بان الوغ جوج a باغي نبين بان u plus v il appartient à a. داكوغ دونك باش نبين بان u plus v il appartient à a نرجعوا للمثال ديال القبيلات بنفس الطريقه. دونك الوغ حنا شنو عندنا u il appartient à. هاد الكتابه شنو معناها؟ معناها بان جوج a زائد b زائد c كيساوي صفر. لا ميم شوز. شنو معنى v il appartient à؟ معنى بان جوج a prime زائد b prime زائد c prime كيساوي صفر. انا باغي نبين بان u plus v il appartient à. غنحسب انا شكون هي u plus v. شكون هي u plus v؟ نورمالمون هي a b c plus a prime point virgule b prime c prime. الا حسبتوها تخرج لكم هي a plus a prime. D'accord. b plus b prime c plus c prime. دونك بحال لي ماتريس كنجمع لي زيليمون ولا لي كوفيسيون اللي كاينين في نفس لا بوزيسيون. داكوغ الوغ غنلقاو بان هذا هو اكس كبيره وهذا هو ايكغيك كبيره وهذا هو زد كبيره. داكوغ الوغ باش نبين بان u plus v il appartient à a خاصني نبين بان ça revient dire خاصني نبين بان جوج x كبيره بلس y كبيره بلس z كبيره شحال كيساوي زيرو. الا خرج ليا كيساوي زيرو دونك راه لو فيكتور u plus v il appartient كينتمي ل a. الوغ دابا حنا نحسبوا جوج x بلس y بلس z ونشوفوا شنو تعطينا. الوغ شكون هو جوج x؟ جوج x هو هذا دونك جوج فاكتور دو a بلس a بريم بلس شكون هو y هو هذا بلس شكون هو z هو c بلس c بريم. الوغ الا نشرت وجمعت اللي فيهم ما فيهمش بريم بوحدهم مع اللي فيهم بريم بوحدهم تبقى لي هي جوج a زائد b زائد c زائد الا نشرت هذه غتجيني هي جوج a بريم زائد b بريم زائد c بريم. وحنا عارفين بان هذا هو هذا شحال كيساوي زيرو. لا ميم شوز اللي فيهم بريم شكون هو هذا شحال كيساوي زيرو. دونك زيرو زائد زيرو كيعطينا زيرو. داكوغ وبالتالي
دونك لو فيت انا خرجيه زيرو اللي هو هذا، هو هاد الزيرو هذا اللي هنا. دونك U بلس في إلى بارتيان أ. دونك حنا بينا الشرط الثاني. دونك بينا الشرط الأول اللي هو هذا. دابا بينا الشرط الثاني. دونك هادي بروميير كونديسيون، هادي دوزيام كونديسيون. دابا غنشوفو troisième question, la troisième condition. Vérifie que quel que soit alpha appartient à R, alpha fois U taïa il appartient à A. Alors d'abord on suppose donc soit donc on a une juge B. Alors soit alpha appartient à R et واحد U اللي عندها les coordonnées A B C il appartient à A. d'accord. وهذه نردو لها الباء. شنو معنى U appartient à A؟ معناها بأن A ولا جوج A plus B plus C كيساوي زيرو. داكوغ. حنا شنو خصنا نبينو؟ خصنا نبينو بأن ألفا فوا U il appartient à A. شنو معنى ألفا فوا U il appartient à A؟ معنى بأن ألفا فاكتور دو A B C il appartient à A. وشنو معنى هادي il appartient à A؟ معنى بأن ألفا A ألفا B ألفا C il appartient à A. داكوغ. وشنو معنى هادي il appartient à A؟ غنعاود نبوزيسيوني نسمي هذا هو إكس كبيرة، هذا هو إكغيك كبيرة، وهذا هو زد كبيرة. دونك هاد الكتابة لابارتيان أ معناها بأن جوج إكس ديما كنرجع لا فورم ديال لونسومبل اللي عندي. دونك جوج إكس زائد إكغيك كبيرة زائد زد كبيرة كيساوي زيرو. إلا قدرت نبين هاد ليكواسيون هادي ولا هاد المتساوية دونك راه عندنا بأن الشرط الثالث راه محقق. داكوغ. دونك باش نحسب هادي غنجي نحسب جوج إكس بلس إكغيك بلس زد اللي غتساوي جوج إكس هي شحال؟ هي جوج ألفا، هي جوج ألفا أ زائد لا ميم شوز إكغيك اللي هو ألفا بي لا ميم شوز زد اللي هو ألفا سي. غنعمل بواحد ألفا غتبقى لي هي جوج أ زائد بي زائد سي. وحنا عارفين ديجا بأن هذا وهذا شحال تيساوي؟ كيساوي زيرو. داكوغ. دونك جوج في زيرو صادون زيرو. لو فيت أنا خرج ليا زيرو دونك ألفا فوا U il appartient à A. دونك هذا هو الشرط الثالث. دونك لو فيت أنا تحقق ليا الشرط الأول دونك دابخي 1 et 2 et 3 d'accord. donc A est un sous-espace vectoriel ديال de R3. علاش R3؟ لأن عندنا 3 فاريابل اللي هما X Y Z.